آيتي لأمير النحل تكفيني عند الممات وتغسيلي وتكفيني وطينتي عجنت من قبل تكويني بحب بحيدرة كيف النار تكويني. صلوا على محمد وآل محمد. حر التهاني والتبركات إلى مقام سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه بهذه المناسبة العطرة ذكرى ميلاد أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، ونبارك إليكم وإلى العلماء الأعلام بهذه المناسبة العطرة، فاستقبلونا بالصلاة على محمد وآل محمد. حرم الإله اليوم أضحى مختلف فله ملائكة السماء تزدلف ومحمد عند المقام معتكف جبريل يدعوه حبيبي لا تخف حرم الإله اليوم أضحى مختلف فله ملائكة السماء تختلف ومحمد عند المقام معتكف جبريل يدعوه حبيبي لا تخف عيناه في بيت الإله تحادق ولسانه بالذكر يلهج ينطق والقلب بالأشواق ينبض يخفق يترقب شمس البهية تشرق طه بدت أشواقه وكأنه مل انتظار وهو يسبح خاشعا فإذا به انشق الجدار ولد الضياء فأشرقت سود البراري والقفار ولد البطين الأنزع ولد الإباء والفخار بيت الله غدا مسرورا مزدانا بسنا نور ضياءه ملأ الدنيا قمر أحلى سبحانك يا ذا النعماء ربي يا الله
أذن في يمناه الهادي وقام بيسرى. فامتلأ البيت المعمور وارتفع التهليل. رضوان ملك قد نزلوا معهم ميكائيل. خزان الجنة قد هبطوا معهم إسرافيل. وعلى الهادي وعلى حيدر صلى جبرائيل. أذى علي قد ولد والكون طوعا قد سجان. أهلا بمن سماه جبار السماء. هذا علي قد ولد والكون طوعا قد سجان. أهلا بمن سماه جبار السماء. عبق من الماضي يفوح بعطر ماضيه. عبق من الماضي يفوح بعطر ماضيه ويعطر الدنيا بما جادت لياليه. وإلى الأنام تكشفت أسمى معانيه. ولد الجواد وكل كنز مودع فيه. عبق من الماضي يفوح بعطر ماضيه ويعطر الدنيا بما جادت لياليه. وإلى الأنام تكشفت أسمى معانيه. ولد الجواد وكل كنز مودع فيه. جواد العترة الأكرام لكل جراحنا بلسام. وسور حين تبنيه كفوف الآل لا يهدام. وحبهم تمائمنا لكي في حشرنا نسلام. وصلى الله خالقنا عليهم ربنا سلام. وعاش بنا يغذينا علما دفاقا. والذكرى حين تمر بنا تفتح آفاقا. نجدده نعاهده يبقى إشراقا. ونكون لنيل معارفه عقلا تواقا. ويضخ بنا آمالا كبرى لنعيش العمر بأقدس ذكرى. ويضخ بنا آمالا كبرى لنعيش العمر بأقدس ذكرى. يبغى الحب يضخ دماء تسكن في الشريان. ولآل البيت ضمائرنا مالت كل زمان. كل حفل نفرح فيه. كل طهر سنواليه من أحمد حتى المهدي. نبقى دوما بالعهد
سيفا يسكن بالغمد نشهره يوم الثاري. يا آل بيتي رسولي لا يحبكم فرض من الله في القرآن أنزله كفاكم من عظيم شان أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة